بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد إن شاء الله كنا بروتك إن كتاب عقيدة شرح السنة كتا أفرتمي في اللهم صل على محمد أفرتمي في لما لعله ما تدرين نتي الرجل النهي عن تجاوز محدثات الأمور وام أمريلي بدأ هارا في دمتي سنان دانغا دبرورا دوركو جيتشو قال المؤلف رحمه الله واعلم بك جد أن الناس هنا موني لو وقفوا وصول أبتني جد تيجي وصول أبتني عند محدثات الأمور بك وني أمرين هاريني في دمتي كانت وصول أبتني اتسينوا الأبني فرأتشوا باتني تيجي وصول إرى أفق أبني وصول اتسينوا باتني سنة أمرقما ربي ردي وصول أفق أبني قرب بدعات وصوني فتسينوا باتني سلا لحصلت لهم النجاة نجابهم سلا إساني فرقم تجد لكن قروا نمني أجي تركان فتي سنة را أجي تركان فتي جيتشس ويتشس وارغا قرآن فديس را هنقمن ويك فدده مبتدئا وجين تأفرقا بالله تأجج نجابهم هنجر ولم يتجاوزوها أصو أجي تركان فتو باتني جد بشيء وان تكون ولم يولدوا أصول الكيسو بادني كلاما هاسوا مما لم يجيء فيه وان سكيست النفين أثر ملتو ويفانتي وهي جتشو عن رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقام ربي الرا ولا عن أصابي صحابة سارة لم تكن بدعة سلا بدعان نرقم تجد نمني سنان ومرقام ربي الرا قرآن حديث الرا وما صحاباني في رسول الله صلى الله عليه وسلم هجتك أفرت وسوغا أبدي سلا بدعان كن نرقم تو دانغا دبروداني شريعة رأيت ترقم فجودان بدعان أرقم واعلم رحمك الله جري أمس أنه دبين ليس انتان بين العبد يدو قبرتشات وبين أن يكون مؤمنا يدو مؤمنا يدو قبرتشاتي في وبين أن يكون يدو تهودات مؤمنا يدو مؤمنة تهودتي حتى يصير كافرا هنگا كافرة تهوتكت إلا أن يجهد يوني في مرم ملئ شيء أوان تكو مما أنزله الله والربين إسابوسي ديغلي أو يزيد تقاوه يود بالمال في كلام الله هذا ربي كيسد أو ينقص تقايو الرسمال إرجاء القرآن الرا أو ينكر شيئا تقايو وأنت كمر ممال مما قال الله عز وجل والرب جباته قد تجدر أو شيئا تقاوان تقو مما تكلم به رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا قام ربي دبة الرا يو الرسيو كامر ممال فاتق الله رحمك الله رب صداد رب رحمة سياغدو وانظر لنفسك لبو كيتف إلى لج أبك أبي جم وإياك سنرك والغلو ودانغا دبرو حسابا وسنا دبرو في الدين دين كيس فإنه رب ليس هنتان من طريق الحق كرا حق الرانتان دين كيس وسنا بهون في شيء وان تو كيستي أما جا نواقض الإسلام هدو قارو علمنا ماذا مسلم صحيح الإسلام مؤمن صادق نتا لكن جد yeroo garii murtaddummaa kan diin irraa ta'u jira jedhe. Maaliif? Nawaaqida islaamaa irraa hojjeturra. Nawaaqidni islaamaa kun hedduudha jechuudha. Jecha, gocha, yaada, shakkii waan akkasiitiin quraana irraa mormuu, siigalee quraana irraa mormuu, islaaminaa mormuu, islaaminaa kanarraa garagaluu, shakkii waan hedduudha. Nawaaqidul islaam mata dureen gurguddaan isaa عشرة كدن جدني علماء كأنيتيف علماء كأنيجر جروج علماء كأني كدن يوجن نملة نواقن الإسلام كدني هد درجة ما تدري قدام مو كدن مكانيرو إن شاء الله تعالى نواقد الإسلام كشيخ إسلام محمد بن عبد الوهاب يرب النغرغاري إن قرانا جتشو رحمك الله وانظر وإياك نقول في الدين في شيء جده البوتي
وجميع ما وصفت لك جد شفت وان سيه مجد شفت وان سيه في هذا الكتاب كتابك أنا كيستي فهو إني عن الله تعالى رب الرأي وعن رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجم رب الرأي وعن أصحابي سابا سارة وعن التابعين تابعوا الرأي وعن القرون الثالث قرني سدف الرأي إلى القرن الرابع هنگ قرني أففاتي يجتشو وان برا كيس مغني أنا فو بريتي كبر سنجد هذا وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين